شكون قاعد يهدر؟ ماذا بيا نحدد الابواق الحقيقيه. زيتوت، امير ديزاد، بن سديره، عبدو سمار، عبود هشام، هادو درجه اولى، premier cercle. Deuxième cercle، نايت سليمان وبعض القربج، ما نشفاش على اساميهم parce que m'intéressent pas. ونزيدو نهبطو نلقاو ناس تايهين، تايهين complètement يهضر. Donc ما كانش مجال اعلامي، حتى في les réseaux sociaux ما كانش، العدد محدود. في الخمسة اللي ذكرت درجه اولى، زيتوت، عبود هشام، بن سديره، عبدو سمار، امير ديزاد. واش عندنا؟ امير ديزاد حثالة القوم، n'a aucun sens، ما عنده فهامة، ما عنده قراية. امير ديزاد ما خرجش من منطقة string. زيتوت اسلاماوي بغلاوي حركي خاين تابع لتعليمات قطر تركيا. عبدو سمار وبسديرة انتهازيين، كل واحد يقدم روحه على اساس شكون يشريه. عبود هشام نفس الوضعية. اللي من تحت هذوك كريم نايت وسليمان، هذوك متعلقين في الفاقو، يحوسوا على بلاصة، يحوسوا على une reconnaissance. في الوضع هذا كامل وين هي الجزائر؟ وين هي؟ هنا أنا هضرت على ناس الخارج، ناس الداخل ما نهضرش. ناس الداخل نسمي لكم انا رحماني محمد الياس ومسؤول على كلامي. اللي خانوا الهبة الشعبية كريم طابو، بالعربي، جيلالي سفيان، زبيدة عسور، بومالا، بوشاشي. زيد معاهم درجه ثانية نبيلة تاع لافافاس et compagnie ولم كاع الاحزاب.